أليكسين للي بتعم أحرقوا الناديدوا بونتنين نما عن تزناددا بتعمي بخيا أنا والمساء بخيا بونت نسيكتو سيد غيلن قرص بتايتو بلاشيو يلو دعم الناديدوا مالتيو دعم النبي مساء توك خلاص بتعمل حزينات نتسمعن مالتيو قلنا كم سكولاي نوري أليكس سلام كيمي لكم كلكم تخطاتلتي أنا سلام لكم سلام كتكون لخالبي منا مباركتي لما عنتي حيزي يازم وزاخو كاتفي إلي غنين دي نايلي نالا أليكسي بيانسس حادثو من قالتات كيرا خاوزي لقق مالتيو نالا أليكس الناس تمون ብዙ ሕስ كامل يقدو አይሳተፍለው እንዲሁም ውስጡ ነፍሰ ጽር ሙኻና ሊሊ ነፍሰ ጽር ሆንካ ከቢድ እንዲሁ ኣብ ሰዓት ካይ ትድቅስ ተልልካ ሰዓት ካበቃ ብጣዕሚ ከቢድ ነፍሰ ጽር ኮይንካ ከቢድ እዩ ማለት እዩ ብፍላይ ከምቲ ዝለላ ግዜ ድቃስ ብጣዕሚ እዩ ልኻብደካ በቃ ናብ ሓደ ገጽ ክትል ናብቲ ሓደ ገጽ ክትል ብጣዕሚ ጥንስቲ ኮይንካ ድቃስ ዊዊ ሕማም እዩ በእውነት እና ብጣዕሚ ከቢድ ማለት እዩ ምስኡ ብምዃኑ እዮም ጥፍእ ዝብሉ ዘለዉ ማለት እዩ እና ነማዓንቲ ብዛዕባ ናይ ሊሊና ናይ ኣሌክስ ሕነ ምፍዳእ እዩ ነይሩ ማለት እዩ ትማሊ ሊሊ ኣስሒቓትና ሎማዓንቲ ግን ናይ ኣሌክስ ግን ሓሪቕና ነቢዕ ኣነ በእውነት እሰውን ብኸያነ እውን ንዓና ስማዖስ ብኸይ ተሰሚዕኒ ማለት እዩ ናታ እውን ክብድ ዝበለ ናታ ይሓይሽ በእውነት ወይ እሱ ከዓ ከመይ እዩ እንታ ሓንቲ ዘይትኽእሎ ነገር ዘይብልኻ ዘይከዓምካ ነገር ጥንስቲ ኮይንካ ዘምፀለይ ክትብሎ ከለኻ ከቢድ እዩ ድሕር ዘይከኣል ኮይኑስ በቃ እዚኣተለይ ምፅኻለይ ህዝሲ ንዑ ብሓቂ ይኾነን ብቀልዲ ገይርካ ኣንበሳ ቀቲልካ ምፀለይ ኢላቶ እምበር ብሓቂ ጥንስቲ ኮታ ተዛረበ ይትፈልጢታ ልላ ሓቂ ኮያ ተውፃ በቃ ታቃሓል በለታ ግን ናይ ሊሊ ግን ማለተይ እትኸልእ ነገራት ላጨፍር ከምዚ ግበር ናለት ንብረት ቀሊል ነገር እዩ ታ ኣንበሳ ቀቲልካ ምፀለይ ትብለሲ ዋ ዘይከኣል ነገር ከመይ እዩ ገይሩ ኣንበሳ ቀቲሉ ከምፀላባ ግን ሓቂ ትትኾንሲ ናታ ሕተሳ ነይራ ክብድ ልበለት እምበር ከሊእ ነገር ደስ ዝብል መጫወቲ መስሓቂ እዩ ማለት እዩ ታንበሳ እውን ናይ ቀልዲ እዩ ናማን ኣይኮነን ምስቱ ድቃስ ዛዕበያ ዝነበረ በቃ ክትስሕቅ ክትጫወት ኢላ እያ ከምዚ ገይራቶ ንእሽተን ኮርዩ ግዜ ድቃስ ኮይኑ ቀትር ዝትኸውን ግዜ ድቃስ ይረብሻት ንገለ ንእሽተን ኮሪ ኢሉ ነይሩ እዩ ግን ናብ ሰሓቃት እዩ ማለት እዩ ከምዚ ተመወዳት ለብና ዓልቶም ኣንበሳ ቀቲልካ ምፀለይ ትብሎ ከላ ተመወዳትና ሰምዑ كلي أتزارو نيروفون يوم تا عينتي كمزي عينت باش كت منامن كل يوم تمودات زي فلوتو معتي تنستخنخا كفيديو ناتو ناي نم عندي بتعمي أنا حريقة بونت نما كنت سمعن بقى زيك قلديو كم تزغرت نحين خفدي المالي ينبر كم زي جربو كين كلاتنا ديك أنستي ولا بكومنت لامبوكو معتيو تنايتون كومنت لامبوكو كم أنا استسمعتني خلا لا كومنت لامبوكو نيري بك أخلا ناي حرقة ناي بخيات قلة يو كومنت لا تهاوزن هرا نسون يكرتا من أنس لخامتي تاتي خون كنيلو يكرتا لحتي تنديو كين أنا بك أتسمعني كمزي تاي قرصغي أنا قرص زي بالخي
ንዓኺ ሒዘክ ደገ ይወፅኢ እንታይ እዩ ላብ ናይ ቀደም ግዜ ትኾኒ እንታይ እዩ ከመይ እዩ በቃ እቱ ዘለስ ኩሉ ነገር ወድስ ኣይፈልጥን በቃ ወዲ ሕምቕ እንድሕር ኢልካ ቆልዑ ወሊድካ በቃ ትምህርቲ ሲ ናይ ኣሌክስ ትምህርቲ ዝሃዚ ከምዚ ኣልዋን ነዚ ለይተገበረት ኣይኾንቲ ብዙሓት ወዳት ከምዚ ይገብሩ እዮም እና ሕዚ ጽቡቕ ነርካ ከይወለድካ ንሃለካ ምስኡ ምስዓርግካ በቃ ናይ ቀደም ህይወትካ በቃ ጽቡቕ ኮይንካ ትረኸለካ ዳሓር ነብሰ ፀር ኮይንካ ወሊድካ ቆልዓ ሒዝካ ምናምን ነብስካ ይበላሸዩ ሓቀይ ነብስካ ይበላሸዩ ዳሓር ወዳት ግን ቀይር ይብሉ ለምንታይ ጥሙት ለላፍተን ዘይወለዳ ምክንያቱ ወሊዳ እናቱ ቆልዓ ከተባፅሕ እናቱ ከምዚ ክትብል እያ እምበር لنفسها مخان يسعنتي ብቻ لنفسها مخان يسعنتي إذا أنا قمنا عليه متن مالتيو حزي أنا لبحلي كمتو بقول عايز نوركو خي ولدخو بقى 50 دحر خينس قول عاوليده قول عنا واسعخو قول عطونا توخو اندحر تبالاشيس حدي قن اندحر خيدو سبعيسي انت أي معزي أزي دي مع فقر البال أزي دي مع عبونة البال كمزي عيخوينين معتيو إنا كمزي كوينس تسمعني نهالي كسسي بقى نجي أنا سحريغة بقى حريغة لبونت نساون كفتو سات فكلاس أنا ونمسعبخي بيش عمك أرشان روحو معتيو حقو انتو سمعني كأوجين عليك سلام جرشو نوعلوس يقرت حاتيتو تو كل نجر ترديوه يقرت هاي النانديو حمزة عينت سي بك أنا على أنا على جاوزن بي كمزة عينت سي حمزة نينو معتي كمزة لواني سي أي قرب على نسا حمزة نفس روخينا سي ونحنا كون نحنا تغادات التاس تسمعنا حرقاتنا ديك نستيو مالتيو بك حق كرناينا نوصلو بونت نما نقرناينا نوصلو تسمعنا زي هزس لغلدي حين خفدية أمتات كبرتني منامن لو مالتي يسو ناي قلدي قلتاتيو حاسيو ومبر بك خلات ناس خمزيس أي مسلي كسم عاس كمزيتات أي مسلي نيرسله خلايدة تقلد لها ديو منامن بك الخام هو اللي خطو لقيت تطبيه أمو جرشو تسمعوه سال حاري عفونت ناي حرقيو همزي عينتسي همزي عينتسي بك عدا سايبي لي عينت خلاي كزاسي كرقم يولي نعا على السحر نعا على جاود منامن بك وزي بك بتعمي محرق عفونت لغلي الكاذب ولا لغلي الكا تجمر كيس بك وش تغاي سمعك أيو مناتو مستو نفس الصرخوين هسا قرطغي تبالاشني كمزي كل بك اسمعك أيو ونت بتعمي لسمعك بتعمي يغم دستو لناجن عليكس تاع نشتن كزارك زدل مالتيو للي كمزي عينتات سيك بقى مسراو سي تقرزو بهاري عينت سرار حاخد مزنانبر نعا لو شو نقرات ولا بغلد يخون نعا لو شو منامن جلس كتمسس كتسبلوس يقولهمي حسو عيزكم سكارو ناس يقولهمي مالتيو شاع إني مريم بسلام تمزا مالتيو نا هذه ودي له أنا بزي بقى إنها اللي بتحميو لسحقني بتعمي لسحقنات مالي ناس حقنات مالي مشي ناس نوم عندك نحرق عن كيرنا يو تسمعنا كوي ديك نستيسي حرقت كوينا هذا تمالي نسا كم رقصنا نغا عم بس حرير عم بس قتل 5 اللي كتلو غلاس هذه تم تقاتلتي
ኣወዳት እንድሕር ልዮምስ ታያ እዚኣ ታያ ከምዚ ናበሉ ነይሮም ምኾኑ እዮም ርግፀኛ እየ ማለት እዩ። ምክንያቱ ዛኖም መዓንቲ ከምዚኣ ዝበለ ከዓ ንዓና ደቂ ኣንስትዮ ኣሕሪቃትና ተሰሚዓትና ኣላ። ምክንያቱ እቶም ኣወዳት ግን ታናይት ማለት ወዳት ከዓ لعلي كسدقفهم يوم تكونوا ودات لما حنتخ عن إحنا لا نليل دقيفنا مالتيو مالتي عم بس قاتل كام زلي كسل خلاص تايزي باش قد كل يوم ودات تاي ليل لسي ديك عم مسل الخونت معتيو ليك عم خادي خابيك من الساعة ليك عم مسل الحدث تمودات بصبو تقبلوا ما يخوني خريهم حرقهم يوم الخونو أنا إحنا لهم معنتي بصبغس أيتقبلني لعليك سمعتي حرقنا مهنياتو كم ذيك ولا خلت كلاتنا دق أنستي تسمعنا أو كومنت سلام بوكي بونت نانو أخوسي مساعات كلها سانونا أخوخ كومنت ما بقى خلا بخيات كلها تكبان بالله لهابت مالتي أنا عاوزة ودي اللي هو خالي دستويل حسكم كنت قارونا تسفن تبيكم